قبل ما نبدأ صلي على النبي وما تنسوش اللايك والاشتراك في قناة حلوين، وعملتوا ليكوا قناة جديدة هينزل عليها ملخصات الكاملة، هتلاقوا الرابط في أول تعليق، فاشتركوا فيها حلوين. الجزء بيبدأ مع جون اللي بيشوف بونسان لجون وبيكون مصدوم بشكل كبير ومش مصدق، فسام بيعرفه في انهم مرتبطين وجون لسه مش مصدق، بس سام بيأكد ده وبيخلي جون يروح يتضايق عليه علشان جون هي اختهم، وبيروح يعرفها في انه يخلي سان عاقل بعد كده، بس هي بتتأسف ليه علشان هما كانوا هيعرفوا الكل مع الوقت ولسه مرتبطين جديد، وبيكون لسه مظلوم زي ما هو، وانها رفضته عشان هو اخوها، وطالما شايفاه كده فسان كده برضه وبيزعق علشان ازاي ما يعملوا فيه كده، ودايما محدش عايزه وبيبكي وبيمشي على طول، فسان بيروح وراه وجون بتيجي وهي حزينه وبتعرفهم في ان سان وجون مشوا ومش هيجوا والاصحاب بيمشوا، وبيعرفها في انها بتحب جون وبتخليه يمشي على طول بما انه سكران كده، فدل بتكون عايزه تعرف من جون اللي حصل، وسام بيروح لجون اللي رافض يقول له اي حاجه ومش عاوز يشوفه خالص، وان علاقته مش معناها انه متخلى عنهم، بس جون شايف انهم يبقوا قريب في بعض وهو يكون وحيد وخايف لا يتخلى عنه زي ما قالوا اتخلى عنه زمان، وان دي قصه حياته ان محدش بيكون معاه، وسام بيعرفه في انه لو شايف انهم كده فيمشي علشان هما مش كده وبيمشي بالفعل، فجون بتكون حزينة على اللي عملته في جون وشايفين في ان سنة هيتكلم معاه وهيرجع، بس سنة بيرجع من غيره وجون خايف عليه ومش عارفة يروح فين وهو وحيد كده، وده اللي بتمشي وبتكون عارفة في انهم مرتبطين وفهمت ده من زمان وبتفضل مش مصدقة، فبيروح يشوف اللي وراه وجون بتكون لسه مش عارفة تنام بسبب اللي حصل لجون، وكمان ده بتكون بتفكر فيه وخايف عليه، وسام مستنيه يوصل وبالفعل بيوصل وبيرتاح انه رجع للبيت وبيروح ينام هو بقى، فبيعدي اليوم مع سان اللي بيصحى وجون بيكون لسه مش طايقه اصلا، بس بيبعت لجون رساله في انه رجع وراح يتمرن وعشان كده بتروح له، وده اللي بتتخبط من صاحب العجله دي وبيروح يطمن عليها وبتروح المشفى ورجلها بتتجبس، وبتكون جون هناك وبتفتكر في النية اللي قالت ليها انها تروح وراه ومش بتصدق في انها عملت كده اصلا، والكل بيتكلم عليها وناوية تروح العمل، بس جون بيقرر يهتم بيها وهي هتروح مع سان، وبالفعل بتروح وكانت عايزة تكلمه، بس بيعرفها في انه اتصل بعد عمليته بسنة واطمن عليه وعرفه في ان ابوه اتجوز وبقى ليه اخ واخت ومش عارف يروح فين بعد ما تخلى عنه، وقال له في انهم موجودين عشان هم عيلته وازاي كان متحمل ده لوحده، ومهما يقول له انهم عيلته ما كانش بيفهم ده خالص، فبتروح تمشي معاه وبتعرفه في انها راحت وراه علشان كانت قلقانه عليه وانه مهم عند جون وسنة على طول، ده هو كان عارف ده وبيجيب اللوم عليه وعليهم علشان هم ما يعرفوش شعوره ايه، وبرغم كده ده اللي بتقرر تبقى في صفه وبتفرحه وبيفرح منها ومبسوط انها معاه كده، فبنروح لجاي اللي بتاخد منه خطوات اعداد الطعام اللي جون بيحبه، واللي بتروح تكلمه عشان يعمل الطعام وبيحبه جدا لما بيدوقه، وبتفضل تكلمه في انه يفك وان اخوها برضه وبتحاول تفرحه، ومن هنا سام بيجي وبيزعل منه بس بيروح ياكل معاهم، بس جون بيقرر يمشي لما بيوصل وبيروح عشان ياكل ايس كريم معاهم، وسام بيلاقي ان الطعام حار جدا ومش عارف هو جون اكله ازاي، فبيتكلم معاها على انهم هيعرفوا اهلهم في الوقت المناسب وانه لسه ضدهم علشان علاقة الجواز ممكن ما تحصلش، بس الاخوات هتفضل وبتهزر معاه علشان هما بيحبوا سان وبيهزروا سوا، فهو بيكون في العمل وبيجي لمساعده في من حبيبته وبيكون بيعمل حاجات بوك ما كانش عارف يعملها اصلا، وبيفتكر كلامه مع سان وبيقرر يروح ليه عشان ياكل الغدا معاه، فسام بيكون مع دوي اللي عايزة تتخلى عن جون، وفجأة ابوه بيجي بيرحب بيهم عشان يروح ياكل الغدا معاه، ولما بتسمع اسم جون بتقرر تيجي على طول معاهم علشان تتقرب من جون، فجون بيكون مع جون وعايزة تدرس السوق علشان تزود المبيعات بتاعتها، بس هي بترفض وبيفضل مش عاوز يسيبها خالص، والشرطي ده بيعرف انه بيكراش عليها او في علاقة في بينهم مع ان ده مش صح اصلا، فبيروح ياكله وبتكون مستنية جون يجي وبتتكلم معاك وبيهزروا كمان، فبيخلص وبياكل مع جاي وبيتكلم عن اللي بيحصل وانهم شافوا سان مع دوي وكانوا كويسين وشايفين في ان دوي كويسة وان جون عندها شخص بيحبها برضه وبيفرحوا بعض بحاجات مش حقيقية اصلا، وعايزين ان التلاتة يتجوزوا عشان يرتاحوا بقى، فبيكونوا بيتكلموا على ان دان مش لاقي على جون خالص وسط ما جون شايفة ده، وبتروح تقابل جون وبتعرفوا ان جون اكيد عنده حاجات تانية وبتكون شاغل بالها جدا، بس بيوقفها علشان هي معاه حاليا هو كبير فبلاش تقلق، وبتلاقي انه بيغير عليها وتفضل تحاول توقعه في الكلام، بس بيروحوا بيجي يبوسها جون بيطلع على طول وبيقرر يتكلم معاهم هما الاتنين،
فبيروح يعرفه قواعد بما انه اخو جون، وبيلاقوا انه يرجع قبل نص الليل مهما كان، وبيخليه متضايق ومحدش يقدر يكلمه، وبيكون شايف نفسه في انه اكبر منه، وده بيضايق سان، وبيقطع الورقه وبيخلي جون متضايق ومش عاوز جون ترتبط بيه، وبتخليه يصالحه على اخره حرفيا. ولما بيناديله بيضحكوا عليه هما الاتنين وبيهزروا سوا وبيفضلوا يضحكوا. فبيعدي اليوم وصاحب عاوزه يقابل الاشخاص اللي بتلعب سله بما انه كان بيلعب في امريكا، بس بيرفض وبيروح عشان الفطار الصباحي بتاع المعتاد، وبيصدم لما بيشوف شخص. فيوم بتكون بيتقابل مع الشخص ده وبتشكره علشان لولا كانت في السجن، واللي بنعرفه انه محامي، وبيحزن علشان هي مش بتقابل ابنها ومش عايزاه يعرف انها قتلت شخص، وانها لسه مش قادره تتخلص من اللي حصل ده. وجون بيكون شايفها بتروح بس بتحكي في ان قصتها والناس اللي بتقولوا عليها، بس بيعرفها في ان ده كان حادث بس مش اكتر. وجون بيشوفها وهي قاعده، وخصوصا لما بتروح تودع المحامي اللي عايز تقابل ابنها مرة تانية، وهو بيكون شايفها وفجأة بتشوفه وبتروح له على طول وبيتصدم، وبيقربوا من بعض وهم متفاجئين علشان عدى أكتر من 20 سنة ومش عارفة ايه اللي جابه لهنا. فبيواجهها في انها عايشة بسعادة، فازاي مش عايزاه يجي ويعيش برضه. فبتعرف انه كان عارف انها هنا اصلا، وكان بيتمنى في انه ما كانش عارف حاجه، وخصوصا انه اتضايق بس كانت بتوحشه فكان بيجي، وكل ما يشوفها بتضحك كان بيفرح، وكان مستني تيجي وتقابله بس شايف انه مش بيوحشها، وبيرفض تأسفها بيخليها تتصرف عادي وان ما عادش هيجي هنا تاني ابدا. وبيمشي وهي بتبكي جدا، وهو بيكون قاعد وحيد وبيفتكر كلامها وبيبكي كتير. فجاء بيعرف باللي حصل وبيقرر يروح يرن عليه بس مش بيرد، وكمان سام بيعرف والكل بيدوروا عليه، بس بيجي رسالة لدال وبتقرر تمشي على طول، وبيكون هو باعت لها اصلا عشان تكون معاه في الوقت ده. وبيعرف منها في انه قابل امه بس ما كانش عاوز يعرف حد، وحب يعرفها تكون معاه ومش عارف يعمل ايه بما انها موجودة، وعشان كده بتفتكر اللي حصل لامه، وبتحاول تجيبها له بطريقة تانية عشان تقربه من امه اكتر، وبتخليه يشوف في انه كان عندها سبب عشان كده ما كانش عارفة تقابله. وتاني يوم بيقرر يروح لها بدري ويسألها يا ليه ما كانتش بتجيله، وجاي بيقلق كتير وهو بيرن على الاتنين وبيمشي. فبتروح تعرفه في انها كانت في السجن شويه، ولما شافته هو مع جاي وهو مبسوط ما حبتش تاخده، وكانت بتشوفه من بعيد بس وبتتاسف ليه، وده بيخليه يزعق علشان هو كان عايزها وبلاش تعيش كده. وجاينا بيجي وبيقرر يكلمه ويفهمه وانه كان عارف كل حاجه، وهو مش عارف ازاي اتألم اقل، وللكل بيبين ليه في انه غبي عشان هو كان عاوز يكون مع عيلته بس مش اكتر، وليه اقل حاجه صعبه بالنسبه له. وبيبقوا هما التلاته وجاي بيهون عليه، فبيروحوا سوا بيحضروا الطعام، في حين ان جون بتروح مع سان وهم فرحانين، وبيروحوا يفكروا في انهم ما كانوش عارفين حاجه، وبيقرروا ياكلوا كلهم سوا، وهي بتشوفهم هما سوا وبتشكرهم كلهم، بس بيضيعوا الكلام وبيخليها تاكل وبيهزروا. وبيكون جون رجع لامه من تاني، فبيقعدوا سوا وجون وسام فرحانين بيه في ان حياته بقت احسن، وبيعرضوا عليه انها تعيش هنا وبيفكر. فبتكون مع جاي وشايفه في انه غريب علشان عاملها كويس وهي كانت كده وبتشكره، وفجأة اوك بيجي وبتشكره بس اوك بيلاحظ في انهم سوا وبيسيبهم. فبيعدي الوقت وجون بيروح يوصلها وبيمسك ايدها وبيكونوا سوا من تاني وبيفرحوا وبيفتكر زمان وبيكون ارتاح اخيرا. فجون بتقرر تحضر الطعام لسان وبيكون مش عاوز ده عشان هي حراقه، وبتروح تتخيل انهم مع بعض وبتروح تلحق نفسها وبيمثل ازاي يتعامل معاها. فبيروح ياكلوا سوا وبيرتبكوا وبيعرفها في انهم لازم يكلموا اهلهم قريب وبتجري على طول. فبيعدي اليوم مع جون اللي بيهتم بدال وهي بتمسكه، وده بتفكر في انهم مرتبطين بس بيقول في ان ده المهم عنده وبتمسك فيها اكتر وبيرفضوها بيمشوا وهي مستغربه. فبتعرفوا في انها راحت معاه علشان هي كانت قلقانه عليه وانها في الحقيقه معجبه بيه اصلا. وهيجون بيتصدم والكل بيكون سامعها وبتتصدم وبتجري على طول. فجون بتلوم على انها هربت بس هو بيجي وبيعطل ده للعلاج ده ومش عارفه ده ازاي. ومن وقتها وجون عاوزه تعرف هو حاسس بايه اصلا، وبيروح عشان يعرفوا اهلهم وبيتدربوا، بس روك عاوزهم يقضوا الوقت عشان يتجوزوا، وبيتكلم مع دوهيه وانها كويسه وكمان هاجون، بس بيقولوا فانهم مرتبطين سوا وبيصدموا الكل. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.